شعب مصر العظيم، أيها الشعب الأبي الكريم، إن قصة أمتنا على مدار 10 سنوات مضت ستكتب بحروف المجد والفخر في سجلنا الوطني، وتظل أحلام المصريين في وطن يليق بتضحياتهم وتاريخهم هي البوصلة التي توجهها إلى السبيل نحو تحقيق الهدف المنشود. وستبقى مصر بإذن الله عزيزة أبية، وطنا عظيما يتسع لكل المصريين. فمصر الوطن الذي يسكن فينا قبل أن نسكن فيه، ومن أجله نردد معا وبالله العظيم: تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرين. كل سنة وانتم طيبين. كل سنة وانتم طيبين. كل سنة وانتم طيبين.